كي دايرين؟ لاباس عليكم المشاهدين ديالي؟ نتمنى يا ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. نهار جديد وشهيوه جديده في القناه، كنتمنى تعجبكم. اليوم ان شاء الله غادي نشارك مع خوتي وخواتاتي واحد شهيوه اللي ديال الكسكسو بالحوت اللي كتجي زوينه بزاف ورائعه. الا جربتوها غادي تبقاو ديما تديروا الكسكسو بالحوت. ديما كنديروا الكسكسو باللحم او بالدجاج وما كنديروش الحوت، ما كنزعموش عليه. جربوه ما غاديش تندموا. غادي نخليكم مع المقادير اللي غادي نحتاجو ان شاء الله في الشهيوه ديالنا ديال اليوم. كيف ما راكم كتشوفوا هنا غادي نستعمل هاد الماركه ديال الحوت ديال سالمون، هي اللي غادي نستعمل. عندي 4 طروفه هنا. يمكن لكم تستعملوا اي حوت من غير السردين، يعني اي حوت تستعملوه، ماشي ضروري يكون هاد السالمون هذا. انا عندي متوفر هذا هو اللي غادي نستعمل. والخضره اللي غادي تمشي لنا معاه عندي هنا القرعه الحمراء اللي قطعتها بحال هكا، عندي القوق، عندي هذا الشيفلور تيكون بحال هكا حبات، وانا كل حبه قطعتها على زوج تيكون صغيور هو اللي غادي نستعمل. وهنا عندي الجزر اللي قطعته حتى هو على هذا الشكل، هذا شكل طولي. وعندي الجزر اللي هو صغير راه كيتباع حتى هو بحال هكا. هذه هي الخضر اللي عندي متوفره في الدار، غادي نديرها حتى نتوما اللي متوفر عندكم في الدار يعني تديروه. انا ما عنديش القرعه الخضراء ما غاديش نديرها، يعني غير هاد الخضره اللي موجوده هي اللي غادي نستعمل. وفي التوابل اللي غادي يمشيو مع الحوت ومع الخضره، لان الحوت غادي يطيب بوحدو ماشي مع الخضره. هنا عندي فلفله حمراء، عندي الابزار، عندي سكينشبير، عندي شويه ديال الملح، وعندي الهريسه. وهنا عندي حبه ديال البصله اللي قطعتها رقيقه، يمكن لكم تحكوها في الحكاكه الا بغيتو. وعندي القزبر والمعدنوس مع هاد النص ديال الليمون او الحامض. هنا عندي شويه ديال لاصوص ديال المطيشه، عندي زيت نباتيه، وهنا عندي الملون، عندي الخرقوم، وعندي الثوم غبره. الثوم غادي يمشي غير مع الحوت ما غاديش يمشي مع الخضره، لان الحوت اما غادي نطيبه في الفران او غادي نطيبه في الاله ديال البانيني. وهنا عندي كنور ديال الحوت او غادي نستعمل منه يعني منه وحده. وعندي الكسكسو هذا هو اللي غادي نستعمل. المهم هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو ان شاء الله في الشهوه ديالنا ديال اليوم. خليكم معايا باش تشوفوا الطريقه. هنا البنات خديت هاد الطنجره هادي غادي نشرمل فيها الحوت هو الاول، عاد ندير فيها الخضره، يعني نسبقوا الحوت. غندير شويه ديال الزيت، غندير شويه ديال الثوم. كما قلت لكم الثومه راه غتمشي غير مع الحوت لانه غيطيب بوحدو. غندير شويه ديال الخرقوم، غادي ندير هاد الهريسه هادي والعطريه او التوابل. ما غاديش نستعملهم كاملين، انا غنخلي منهم الخضره. ندير شويه ديال الابزار، شويه ديال السكنجبير، والفلفله حمراء غنديرها كامله، انا غنديرها غير في الحوت. وغندير شويه ديال الملح، ما نكتروش بزاف. غادي نعصر شويه ديال الحامض، وغادي ندير شويه ديال القزبر مع المعدنوس. صافي ونشرمل الحوت هنايا. دابا ديروا واحد القطيره ديال الماء، غير شويه.
صافي نخلط هادشي مزيان. ونشرمل فيه الحوت. الحوت ما يتشرملو، خليه واحد نص ساعه بحال هكا كيشرب هاد التوابل اللي درنا له، يعني ما نطيبوش ديك الساعه نيت. علاش انا يعني كندير ليه العطريه هنا؟ حقاش هاد الطنجره كما قلت لكم هي فاش غنطيب ان شاء الله الخضره، باش لا بقات لي شي حاجه نزيد عليها توابل اخرين وصافي. ودابا غادي نضيف الخضره ديالنا. غادي ندير الخضره كامله، غادي نديرها هنا في هاد الكوكوط، يعني كلشي غادي يطيب مع بعضياتو. كما قلت لكم الخضره يعني اللي متوفر عندنا في الدار، ماشي ضروري خاص يكون هاد الشيء. وغادي نضيف البصله مع الخزبر والمعدنوس. غادي نضيف الزيت. يمكن لكم الا بغيتو تزيدوا شويه ديال الزيت الزيتون حتى هو نضيفوه. وغادي نضيف الملحه والعطريه، هاد سكنجبير مع الابزار. غادي ندير شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الملون، وغندير هاد لاصوص ديال مطيشه. صافي وغادي نخلط الكل جيدا ونديرو يتقلب. هنا البنات صافي ها هي بدات الخضره ديالنا هي كتقلى كما راكم كتشوفوا. صافي دابا غادي ملي تقلات دابا غادي ندير الماء، يعني القياس الكافي اللي طيب فيه الخضره، واللي ان شاء الله يعني اللي غادي نسقيو به الكسكسو ديالنا. دابا غادي نضيف الماء. هذا القياس كافي. صافي نسد عليها دابا باش يطيب. البنات هنا درت الكسكسو كيف ما راكم كتشوفوا. غادي ندير ليه الماء يكون طيب، يعني الماء يكون فاتح، لان غندير ليه غير 2 تفويرات ماشي 3. بسم الله. الماء يكون كما قلت يكون طيب.
اما اللي بغى يدير لي 3 تفويرات ما يديرش الماء طايب، يدير غير الماء عادي. كيف ما راكم كتشوفوا هانتوما الفار طالع ان الماء راه طيبتو حتى فتح، بحال بغينا نعمرو به اتاي. نزيد شويه ونخليه دابا يشرب هاد الماء هذا. الكسكسو هنا البنات صافي ها هو شرب الماء كيف ما راكم كتشوفوا. دابا غادي ندير ليه شويه ديال الزيت، زيت الزيتون ولا غير زيت نباتيه، ونديرو ان شاء الله في الكتكاس. بحال هكا صافي كنديرو ليه غير 2 تفويرات كافيين. هاد الزيت ملي كنديروه ما كيخليش الكسكسو ديالنا معجن. دابا غادي نعمرو هنا في الكسكاس ديال الكوكوس، غنديرو في هذا ونديرو يتفور. دابا البنات غادي ندير الحوت يطيب. عقبت غنديرو غير في هاد الاله ديال البانيني، معليش ندخلو الفران. يعني دهنت بشويه ديال الزيت، دابا سخنات غادي نهز الحوت نديرو بحال هكا. صافي دغيا غادي يطيب. ونسدالو ونتلاقاو ان شاء الله في يعني في الطبق النهائي. البنات الحوت ها هو كيطيب. والكسكسو ها هو موجود. درت ليه الفوره الاولى والثانيه. دابا غادي ندير ليه غير شويه ديال زيت الزيتون باش يعني يتفك صافي، ونديرو في الطبق اللي غادي نقدم فيه ان شاء الله. والمريقه ها هي طيبه. صافي كلشي دابا راه واجد. نتلاقاو ان شاء الله في الشكل النهائي. وهذا هو الشكل النهائي البنات ديال الطبق ديالنا ديال اليوم. كيف ما راكم كتشوفوا جا زوين بزاف، وتفننت فيه شويه في هذه الخضره هذه، يعني حطيتها بهذا الشكل هذا، وزينته بشويه ديال اليازير مع طريفات ديال الحامض. جربوا البنات، جربوا الحوت بالكسكسو راه كيجي زوين بزاف. يعني ما نبقاوش نديرو غير اللحم بوحدو، بحال هكا راه زوين حتى للعشاء ماشي غير للغدا. ونتمنى الطبق ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوناش من اللايك والاشتراك في القناه باش يبقى يوصلكم كل جديد. نتمنى يا ربي نكون في حسن الظن ديالكم، وبسلامة عليكم. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد في القناه او شهيوه جديده في القناه. سلام عليكم ودمتم في رعايه الله وحفظه.